وصلنا وياكم الختام بطولة ال FC 26، اكيد داخل النمور فرع السيدية. الف مبروك. حاليا المركز الثالث اللي ربح ويانا كرسي gaming، يتفضل يستلمه الاستاذ تفضل استاذ موسى كاظم. حياك الله، بالعافية عليك. الف مبروك، ان شاء الله المرة القادمة المركز الاول. الله يسلمك. بالعافية عليك. اما الفائز بالمركز الثاني راح يكون ويانا اللاعب مصطفى الشمري، تفضل يستلم جائزته اللي هي PS 5. الف مبروك حبيبي. بالعافية بطل، بالعافيه. اما الفائز بالمركز الاول اللي هو ال top 1 ويانا اللاعب البطل علي محمود، فاز ببطولة ال FC 26 داخل النمور فرع السيديه، والجائزه اكيد iPhone 17 Pro Max. الف الف مبروك حبيبي، الف مبروك، تفضل جائزتك. وبالنهاية ويا النمور store ماكو ابد خسران، انتظرونا بالبطولات الجاية. مو بس هيك، البطولة الجاية من الشمال للجنوب راح تكون اكبر بطوله بالعراق، والجائزه شنو؟ سيارة 8000، وانتظرونا.